الدراري الخوت، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. المهم الاخوان، اليوم ان شاء الله راه كاين لعب، كاين توقعات، عزلنا لكم 10 les matchs مدروسين ديال 90% نقيين. المهم غنلوحو لكم ورقة هي هادي وغادي نفيزي لكم على 4 les matchs اللي نقيين اللي بغا يلعبهم بالنيس المتوسط. اما هاد الورقة اللي بغا يلعبها بالنيس الصغير، اللي بغا يعزل منها يعزل، ولا اللي بغا يلعبها كاملة غيسخر. المهم فيها 10 les matchs. نبداو الخوت. عندكم الماتش الاول plus، الماتش الثاني dose finale، الماتش الثالث plus، الماتش الرابع as، الماتش ديال دورتموند B، الماتش ديال روما dose، الماتش ديال اشبيليا double chance، يا تربح يا تعادل، المهم ما تخسرش اشبيليا. الماتش الثامن عندكم الاخوان ال moins ما يفوتو جوج بيوتا، الماتش التاسع تا هو ال moins ما يفوتو جوج بيوتا، والماتش العاشر ريفر بليت الدوري الارجنتيني as finale، ريفر بليت ضرب الماتش. المهم غنميزي لكم الاخوان، غنميزي لكم على 4 les matchs اللي نقيين اللي تلعبو عليهم، اللي بغا يجمعهم يلعب عليهم ب la mise متوسط. عندكم هاد الماتش ديال ليفر بليت، عندكم الماتش الاخوان ديال دورتموند، هما جوج ماتشات عقلو عليهم. عندكم الاخوان هاد الماتش هذا ديال بودو جليمت، عندكم الماتش الاول plus. هادو 4 les matchs نقيين اللي بغا يعزلهم في ورقة يلعبو mise متوسط يلعب. يلاه خوت تحياتي لكم. بالنسبة للدراري كيلعبو mise كبير باغيين شي حاجة يتخلصو شي حاجة اللي نقية، راه تلقاو الاخوان رقم الواتساب، تواصلوا معنا، راه كاين ال groupe تاعنا في واتساب، راه كنبارطاجيو مع الدراري الوراق اللي كنلعبو.